السلام عليكم. لو نفسك تشتغلي في البيت بإيدك عشان يبقى ليكي دخل والبزنس بتاعك وفي نفس الوقت يكون راس مال قليل، سواء انت كنتي الاطفال صغيرين ولازم تقعدي معاهم في البيت ونفسك يبقى ليكي مشروعك ودخل ليكي تكسبي منه وتفرحي بيه، او كانوا ولادك كبروا وعندك وقت فراغ برضه تقدري تستثمريه، او حتى هوايه جنب شغلك تخرجي بيها طاقتك السلبيه وممكن بعد كده تبقى مشروعك زي ما حصل معايا. لو كنتي حد من الثلاثه دول فانا هنا عشان اساعدك. اسمي يسرا ممدوح، صيدلانيه وشغاله في الديكوباج من 2018، ام ل3 اطفال ومؤسسه براند دكان ديكور. عملت لك كورسات عشان تساعدك توصلي لهدفك، في منها المجاني ومنها المدفوع. المجاني كله اونلاين، هتلاقي اللينك بتاعه على الموقع. في كورسات تجديد اساس، طباعه مجات وديكوباج، وهديكي نبذه عن الكورسات المدفوعه، ولو عايزه تفاصيل اكتر تقدري تلاقيها على الموقع. الكورسات المدفوعه منها الحضور والاونلاين. الحضور في ديكوباج المبتدئين وتجديد الاثاث، والاونلاين في 5 اونلاين. ميزتهم انه بيكون الكورس متسجل، تقدري ترجعي له في اي وقت وتشوفيه من اي مكان، وكمان في متابعه مني مدى الحياه على الواتساب. اول كورس وهو ديكوباج المبتدئين، وده بنتعلم فيه طريقه لزق الورق والمناديل، الشابي شيك، الستانسل البارز وال3 دي والمسطح، وبنتعلم الدراي براشنج والكراكلي وطريقه عزل القطعه كويس عشان نقدر نستخدمها براحتنا. تاني كورس هو كورس برامج التصميم، وده بنشتغل فيه على الموبايل بس. بتقدري بعدها تنزلي صور مجانية وتعلي جودتها وتظبطي مقاساتها والوانها وتكتبي عليها، وده عن طريق احنا بنشتغل على برامج زي انشوت، شاتر ستوك، بنترست، وبيكسل كات. وتالت كورس 15 سر من اسرار الديكوباج على السبرتاية والكنكه، بنتعلم فيها ازاي نأسس سطح النحاس، وازاي كمان نأسس الخشب، ونعمل طقم كامل من السبرتاية والكنكه والصينيه. يعني هو كورسين في كورس واحد. ورابع كورس هو التصميم من خلال الكمبيوتر، وده بنشتغل فيه على الفوتوبيا والفوتوشوب والكانفا وكمان البيكسل كات. اخر كورس وهو الميني كورس الجديد بتاع الكتابه على الخشب من غير استخدام اي قلم، وده بنعرف بيه ازاي ب3 طرق ازاي نقدر نكتب على البوكس بتاعنا او الصينيه من غير ما نستخدم اي اقلام بالكمبيوتر وبالتكنولوجيا. لو مهتمه باي كورس من دول ابعتيلي على الواتساب، وهتلاقي كمان تفاصيلهم على الموقع.